ارهاب من ورا. قصعته. عمر بسم الله الرحمن الرحيم. كابتن بس دقيقه. طبعا راح اقتلهم بالقران. علي علي علي. بس دقيقة حبيبي. والقرار راح هو شنو بال body حسين؟ بس بعد اخوك بس وقف وضحية. ابوك بس وقف. بس كابتن. بعد عمك وخر. ها يا امشي عمد وخر. امشي وياه امشي وياه. يلا. عمد. ابو حبيبي ضيفي هذا، ضيفي هذا، وخر. بس دقيقة حبيبي. شو اقول لك؟ عبد وخر وخر وخر. صعد بالسياره. وخر كان gear مال تريلا. وخر جان هذا ما ادري منين. صعد بالسياره. ايش بها؟ بح هذا لابس خبطه مكيسين. وخر وخر كانك فختيه. صعده. يلا شرفه. يا شنو يا شنو يا شنو؟ وخر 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 كلبك شنو؟ وخر. يلا. وخر. يلا تفضل ويانا. وخر. قلبك. بابا عمد وخر. يلا صعد، يلا صعد، يلا. شلون؟ علاق عفوا وخر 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 وخر. وخر الكلبك منو؟ وخر وخر ما ابي وخر. سرجع بيك بنك. يلا يلا يلا. وخر وخر. كلبك منو؟ كلبشك. وخر انا. كلبشك انت. يلا يلا. وخر عفوا عفوا وخر وخر عفوا. علاوي هذاك هذا الديرم راح يوقع. علاوي راح ينزع رزع واحدة. وخر وخر علاوي. وخر. يكلبشنا ابو وخر حلي. علاوي. اعرف السالفة شنو؟ يلا لا. وخر شوي ما زين. يعرف ما اديك. وخر وخر. هذا الكبار رزعوا الكبار. خاب يا يا سبق علي سمير ثاني. انا صار لك ساعة تطق علي انا ما اسويها بيك. خله مطلق بيك. نسمع صفقة ثانية لعلي سمير المبدع. صار لك ساعة متحمل لك طق علي ارو وجاره تقلد عليها يا علاوي. بس انك لا ابو حسون لا انقهرت والله العظيم. لا تاذى علاوي كلش تاذى. شورت بيك. يا اخي جان تقول شات تيب هسه غير قلنا نريد نحكي. حبك شات. تعال علاوي. خاب من انت ايش يكون سبع تنطل الرجال فرقعني براسي. ليش دخي طلعت من الحلقة؟ يا اخي غلطنا قلنا تعطينا صبر. جدحت الدنيا بعيني. كلبك. انا لما يخلص البرنامج انا سكر وضغط. علي سمير مبدع متألق. انت لو ما نجم يا تعلق عمي كم ما تقول منين جيتنا صفوح. علاوي انت لو ما مبدع ونجم وحالي لك اسم. انا على الاسم لا على الرباط الراس. رباطك يخبل علاوي حبيبي. اعطينا المي. كأنه انا ما يا يابا يا ابوي انا قلبي ظل ياذيني بالقران. انا بعد ما اشوف. مخدرات شفتنا ان الطوطه حتى التصبر. علاوي حبيبي احنا اسفين بس انت لازم تضحك الوادم برمضان. هسه شنو يعني تضحك الوادم برمضان؟ ها؟ شنو يعني تضحك الوادم يعني نضحك برمضان؟ العالم رمضان علاوي ونطلع لهم بحلقة تليق بهم ان شاء الله. هاي سالفة رسل. ما يخالف كانت صار لك ساعة تطق علي وخلنا قلنا ضام لك اياها بشوف متحملك ظليت اكبت لك. انت وهي مبدع تدري المشكلة ومتألق. وين؟ ايه.